شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. طلع لك الفيديو واشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس حتى كل الاخبار والقرارات توصلكم ان شاء الله اول باول. طبعا طقس العراق والانواع الجوية تحذر وتقول امطار رعديه وغزيره قادمة وبقوة، وخاصة من يوم الجمعة والسبت والفترة القادمة. يعني هسه كلكم تعرفون اغلب محافظات العراق هسه حاليا هي مغيمه وجاي تمطر امطار خفيفة بين وقت واخر، اللي هو اليوم 3/12/2025. الانواع الجوية ايش قالت؟ قالت ان الايام اللي هي القادمة، وخاصة من بعد يوم الجمعة والسبت اللي هي من الاسبوع القادم، كذلك راح تكون هي بعد هذا موسم الامطار والامطار الغزيرة جدا القادمة الى العراق وقادمه بقوة. لذلك احنا هم ما تنقل لكم في اي وقت، سواء كان الايام ذن القليلة القادمة او الاسبوع القادم او كذا، صارت عطله في اي محافظة نشرها لكم. كلكم تعرفون من تصير امطار في محافظة معينة تبدي هذه المحافظة تعطل الدوام خوفا على طلاب، مثل ما صار بالوقت السابق وحتى بالسنوات السابقة. احنا دائما نشرنا اول باول كل الاخبار والقرارات والعطل، اي شيء يصير جديد نشر لكم ان شاء الله. فاطلعوا الفيديو واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس وانتظرونا بالنشر.